قد يكون جاف الشباب تلاوة على رسوله القديم أما بعد فقط قال الله تعالى في القرآن المزيد والخلق حميد أعوذ بالله من الشيطان oh الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذا ابتلى ابراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعل للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال أحد الظالمين وفي آيات أخرى قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وجعل خبره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كنت مولى فهذا علي المولى وصدق الله العلي وصدق الرسول بالحبيب حبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله